مرحبا بك مرة أخرى. باهي وصلنا في الفيديو الأول، عملنا إنه الرابور متاع جي هو راسين دو دو، واللونجل متاع جي لقيناه موان تروا بي سور كاتر هاكا. باهي تو باش تعداو لل كيستيون دو بي. قالنا déterminer la nature de G rangé et préciser son rapport et son angle. Donc الكيستيون مقسمة على زوز، الناتور متاع جي رانجي ولا الرابور والانجل متاعها. باهي باش نقولو هكا في الكيستيون هذي، باش نقولو انو G rangé est la composée de deux similitudes directes. Donc c'est une similitude directe. بون هذه كيفاش تحفظهم هو كمان عندنا رمارك صغيرة. كي يبدا عندنا similitude direct رون similitude direct تعطينا similitude direct. كي يبدا عندنا similitude indirect رون similitude indirect كيف تعطينا similitude direct. وكي تبدا عندنا similitude indirect رون similitude direct تعطينا similitude indirect. هذه باش تكملها بالباهي احفظها بالرجل دي سيني، معناتها انت تعرف انه بلوس في البلوس تعطينا بلوس، حط معناتها similitude direct هي البلوس في مخك. بلوس في البلوس تعطيك بلوس، موان في الموان تعطيك بلوس، وبلوس في الموان تعطيك موان. باهي هذا البارتي الاولى نتاع الكيسيون جاوبنا عليه. بريسيزي سون رابور اي سون انجل. باش تطلع رابور نتاع سيميليتود رون سيميليتود تضرب لي رابور في بعضهم تو سامبلومون. معناتها باش تطلع هذا سميناه كابريم تاع الجيرونجي هو نفسه هو كا فوا كا، يعني راسين دو دو فوا راسين دو دو اللي هو دو. بالنسبة للونجل هو تيتا بريم، هو تيتا بلوس تيتا، معناتها تجمع اللونجل نتاع السيميليتود الاولى مع اللونجل نتاع السيميليتود الثانية. احنا لونجل هنا لقيناها موان 3 بي سور 4، موان 3 بي سور 4 بلوس موان 3 بي سور 4 تعطينا موان 6 بي سور 4 موديلو دو بي، معناتها كي نجيبو دو بي منا تعطينا بي سور 2 موديلو دو بي. باهي بالنسبة للكيستيون سي قالنا مونتري كو طونجونت ا بي اي ايكال ان دومي. نشوف الفيجور متاعنا هذا ال ABI تريانجل ريكتانجل. باهي اش معناتها طونجونت ABI؟ معناتها الضلع اوبوزي على لادجاسون. كيفاش نعرفوا لوبوزي لادجاسون؟ نمشيو نشوفو اللونجل القائمة هذه في هو ريكتانجل قائم في الأ. الضلع اللي مقابل الزاوية القائمة هذا يتسمى ليبوتينوس. دونك هذا ليبوتينوس، هذا اللي مقابل لونجل ABI هذا يسمى اوبوزي، وهذا باش يكون ادجاسون خاطر هو لونجل الثاني مع ليبوتينوس، معناتها الزاوية هذه محصورة ما بين ليبوتينوس واللونجل ادجاسون تاعها. دونك باش يكون طونجونت بي اي، طونجونت بي اي هو لوبوزي على ادجاسون، باش يكون ا اي على ا بي، ا اي على ا بي. باهي اور احنا عندنا التريانجل هذا تريانجل ريكتانجل اي ايزوسيل، معناتها ا بي قد ا اف، وعنا اي هي مليو دو ا اف، معناتها ا اي على ا بي شكون هي ا اي على ا اف اللي هي ان دومي، خاطر هذا شطر هذا. باهي قالنا تو اون ديدوير كو جي بي هي دو جي ا، مش نستعملو معناتها طونجونت ا بي اي ان دومي. كي نمشيو احنا نشوفو في الفيجور متاعنا الطونجونت ا بي اي، الزاوية بلوتو ا بي اي ا بي اي هي نفسها زاوية ا بي جي، معناتها طونجونت تاع ا بي اي هو زاد نفسه طونجونت تاع ا بي جي. وهذا كاش قلت لنا يعني قلت طونجونت ا بي اي هو ا اي سور ا بي دون لو تريانجل ا بي اي هذا، وزاد طونجونت ا بي اي هو ا جي على ا بي في التريانجل ا جي بي في التريانجل هذايا. اش معناتها لنا؟ معناتها ا جي على ا بي اش تساوي ان دومي، معناتها تساوي طونجونت ا بي اي اللي لقيناها قبل ان دومي. اش معناتها ا جي على ا بي ان دومي؟ معناتها جي بي هي 2 ا جي ضربتهم في بعضهم، دونك جي بي هي 2 جي ا. باهي تعداو الكيسيون اللي بعدها، يقول لنا اون ديدوير كو جي اي لو سونتر دو جي. بون الكيسيون هذه مش تظهر معقدة شوية ولا صعيبة شوية، لكن هي في حقيقة الأمر مش صعيبة برشا. بون احنا نشوفو ستركتور نتاع الكيسيون هذا كله. دوزيامون ملول تسألنا على رابور نتاع جي، من بعد طلب جي رونجي، مادام طلب جي رونجي دونك مش نستعملوها الكيسيون هذه مش غراتويتمون، معناتها باش يسأل عليه. دونك نخمو في الحكاية هذه كيفاش مش نخمو فيها. باهي احنا عنا في الكيسيون الملول بكل قالنا جي دو ا هي اف وجي دو اف هي بي. اش معناتها؟ معناتها جي رونجي دو ا معناتها هو جي دو ا اللي هو اف هو جي دو اف اللي هو بي، معناتها جي رونجي دو ا هي البي،
واحنا لقينا اللونجل نتاع جيرونجي والرابور نتاعها دونك نجمو نستغلو لي في هذا. دونك باش نقولو احنا supposons que K سميتو K le centre de G و دونك K est le centre de G خاطر معناتها سيميليتود رون سيميليتود نفسها السنتر مش يتبدل. اما كي تبدا مثال اف رون جي وسنتر ديفيرون السنتر ما نجموش نحكمو عليه ديريكتومون. ميثود اخرى انتي ليكزرسيس باهي. اش معناتها الكا هو السنتر نتاع جيرونجي؟ معناتها يلزم الكا بي على كا ا هو الرابور معناتها كا بي على كا ا هو 2 معناتها كا بي ايكال 2 كا ا باش يكون كا هو السنتر. وبالنسبة لللونجل هو كا ا كا بي اللي هو بي سور 2 معناتها هذوما اللونجل والرابور نتاع الجيرونجي مش نتاع الجي. باهي توا قلنا انه الكا بي يلزمو يكون 2 كا ا والكا ا هو كا ا كا بي هو بي سور 2. اور احنا في الكيستيون اللي قبلها بينا انه جي بي هي 2 جي ا معناتها جي هي مش نجم تكون السنتر نتاع السيميليتود جيرونجي. وكي نجيو نثبتو في اللونجل جي ا جي بي عندنا هذا تريانجل ريكتانجل معناتها جي ا جي بي مش تكون بي سور 2 اللي هي نفسها لونجل نتاع السيميليتود اللي نلوجو عليها. دونك باش نقولو لنا بار ايدونتيفيكاسيون كا ايكال جي الوغ جي لو سنتر دو جي. باهي تعداو الكيستيون اللي بعدها. قال لنا troisièmement soit R هي gérant F. Montrez que R est la rotation de centre F et d'angle moins pi sur 2. B. R هي gérant F ولا c'est la composée de deux similitudes directes. Donc c'est une similitude directe. كيف ما تفهمنا فاهم بكري انه similitude directe en similitude directe تعطينا similitude directe. soit K seconde هو الرابور نتاع ال R و تيتا سكوند هو اللونجل نتاعها. الكا سكوند باش يكون هو الرابور نتاع الجي في الرابور نتاع الاف. الرابور نتاع الجي هو راسين دو 2 الرابور نتاع اف هو راسين دو 2 سور 2 كي نضربهم في بعضهم باش يطلعوا لنا 1. بالنسبه للتيتا بريم معناتها اللونجل نتاع الار هو بي سور 4 معناتها اللونجل نتاع الجي مع اللونجل نتاع الاف بي سور 4 موان 3 بي معناتها مع موان 3 بي سور 4 باش تعطينا موان بي سور 2. دونك ار est une similitude directe de rapport 1. اش معناتها كي تلقى سيميليتود الرابور نتاعها 1 معناتها سي اون ايزومتري. كان هي سيميليتود ديريكت تقول راهي ديبلاسمون كان هي سيميليتود انديريكت راهي اونتي ديبلاسمون. لان احنا عندنا اللي هي سيميليتود ديريكت دونك سي ان ديبلاسمون. واحنا شكون نعرفوا في الديبلاسمون؟ نعرفوا يا اما روتاسيون يا اما ترانزلاسيون يا اما ليدونتيتي دو بلان. احنا عندنا لونجل نتاع الديبلاسمون هذا لقيناه موان بي سور 2 دونك سي اون روتاسيون d'angle moins pi sur 2. بالنسبة للسنتر قال لنا مونطري اللي هو F نعملو R de F معناتها ليماج تاع لا روتاسيون نتاع البوان F هو بيدو جيرون F de F. باهي F de F حسب الكيسيون الأولى لقيناها هي ال E يا ربي لقيناها A معناتها جي دو A الجيرون F de F هو نفسه جي دو A اللي هو يطلع F. لقينا احنا R de F هو F دونك F est le point fixe de R. اش معناتها point fixe؟ معناتها وهي روتاسيون معناتها ما يكون كان السنتر نتاعها دونك R هي روتاسيون دو سنتر F et d'angle moins pi sur 2. باهي جيسبر تكون واضحة. تعداو الكيسيون اللي بعدو. Déterminer R de E l'image de E. باهي R de E كالعادة هو جيرون F de E يعني هو G de G خاطر هذا هو G لقيناه G de G و هو G علاش خاطر G قلنا بينه هو السنتر نتاع G دونك l'image نتاعو هو نفسه. باهي توا قال لنا on déduire que F E F G H est un carré où H est le milieu de EB. نصوروا ال H ça وقال لنا H هو milieu de EB. voilà هو قال لنا هاش اللي مليو دو او بي واني شفتني صورت معناتها اللي هو البروجيتي اورتوغونال نتاع الجي على هاش. علاش؟ على خاطر اني نعرف انه او جي بي كان تريانجل ايزوسيل اي ريكتانجل معناتها البروجيتي اورتوغونال نتاع جي على هاش هو مش يكون الميليو مش يكون البيسيكتريس نتاع الجي بي او مش يكون كل شيء حاصله. باهي
معناتها توا احنا عنا انه هاش الى مليو دو بي وجي بي جي او قد معناتها الجي هاش مش يكون عمودي على او بي وتوا نحكيو عليها من بعد. باهي نكملو نشوفو الكوادريلاتير هذا او اف جي هاش. فوالا ظهر توا نوكا كاري. باهي علاش توا باش نبينو؟ باهي باش نقولو هكا. باهي احنا لقينا ار دو او هو جي كيف باش نستعملوها هذه. احنا لقينا زاد ار هذه هي روتاسيون دو سونتر اف اي دونغل موان بي سور دو. معناتها ار دو اف بي سور دو او هو شكون؟ هو جي. اش معناتها؟ معناتها اف او جي اف او جي اف او جي est un triangle rectangle et isocèle en F. خاطر لونغ نتاع الروتاسيون هو موان بي سور دو. باهي وعندنا زادا انه هاش هي المليو نتاع او بي وجي بي اف تريونغل ريكتونغل ايزوسيل. معناتها كيف ما فسرت بكري دونك جي هاش مش يكون عمودي على هاش او هذا كل ومش يكون زاد الجي هاش قد الهاش او قد الهاش بي. احنا حاجتنا بالطريف هذي جي هاش قد الهاش او. اش معناتها؟ دونك التريونغل هذا جي هاش او تاع تريونغل ريكتونغل ايزوسيل. معناتها توقينا هذا ريكتونغل ايزوسيل وهذا ريكتونغل ايزوسيل. ما يكفيش انه يكون بينا هذا باش نقولوا انه او اف جي هاش كاري. يلزم نبينوا مثال انه هذا قد هذا والا هذا قد هذا وقتها نجم نقولوا اللي هو كاري. كيفاش باش نبينوا هذا؟ باش نعملوا ميثود قديمه شويه مي تصلح. باهي اش باش نقولوا احنا؟ عندنا جي او قد جي او على قد روحه واللونجل هذه جي او هاش هذه هي نفسها لونجل هذه قد واللونجل او جي خاطر هذا بي سور كات وهذا بي سور كات بما انه هذا تريونغل ريكتونغل ايزوسيل وهذا تريونغل ريكتونغل ايزوسيل. واللونجل جي جي هاش معناتها جي هاش او هذية قد زاد لونجل هذية قد كيف لنفس السبب. اش معناتها؟ دونك اون ا دو تريونغل هذوما كيفنهم الجي هاش او ولا او اف جي سو سون دو تريونغل ايزومتريك قد معناتها. دونك نجمو وقتها نستنتجو انه اف جي هذا قد الجي هاش وانه الاف او قد الهاش او. وبما انه هذوما قد ديجا وهذوما قد دونك شو لي زونغل الاضلاع الكل قد معناتها وقتها نستنتجو انه اف او هاش جي ايتان لوزونج. وبما انه لوزونج عنده زاويه قائمه دونك نجم وقتها نقولوا اللي هو كاري. وفي الاكزرسيس نتاعنا كان فهمت الاكزرسيس بالباهي ماذا بيك تعمل جيم وكومنتير وسبسكرايب بيان سور وميرسي.